سلام les amis، انا كندير لكم la voix off من هنايا. يلا كندير editing ديال واحد الفيديو، واحد المدينة كتعجبني انا الصراحة بزاف، تلقى فيها واحد le charme ديالها زوين، فيها صراحة vibe ديالها زوين. بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو ليها، كنصحكم تمشيو لها في هذا ال mois هذا، ال mois 10، فين كيبدا يبسخ عندنا الحال، حيت مشيت كان الريح الريح الريح. انا كنت مشيت في ال mois 8، كانت الريح بزاف. هنا كانت destination، دخلنا لوطيل اللي كنا درنا فيه ال réservation، غنخلي لكم تحت في ال description. صراحة كان زوين نقي. هنا كنا الصراحة الغد ديالو كنا نبدلو la chambre. صراحة كان زوين وفي وسط المدينه، donc ما غادي تاخذ لا طوموبيل لا حتى شي حاجه، قريب لك بزاف د الحوايج. هنا كان الصراحة لكم الحمام، داكشي خفان زرفان، زعما ديال انك غتجي تنعس فيه وصافي. هادي انا كنت باقا دايرة les tresses ديالي، كنت مازال ما حيدتهمش، مازال ما ضرونيش في راسي. صافي، هنا كنوريكم التيغاس ديالو، كان كيعطيك ال vibe بانك راك انت في الصويره. صراحة ال vibe ديالو زوين، وبالنسبة للثمن كان الثمن ال bon prix، زعما مع حيت قريب وكان داخل فيه الفطور. oui، بالنسبة زعما راه كان الصراحة زوين، الناس اللي كيبغيو شي حاجة قريبه ولا ما يخسروش فيها. هنايا كاين الناس ديال الكعك، كاين كعك ديال اسيو، كعك ديال الوجده، وهنايا كاين املو. خليكم مع ال vibe زوين. الساعة البارح قول بجواد اللي فيها دير الليلة، لا لا جذب عليها، ويا شات احبابي فرشوا ليها الشوي، لا لا بخروا ليها. انايا كنا هبطنا المرسى باش ناخذ الحوت. الصراحة كتاخذ الحوت، كدير plat varié، كتشوف انت على حسب شنو بغيتي. كيبداو من 150 درهم على حسب انت تو. هنا كان ال crabe باقي حي، وصراحة كنت شوية كيحسب على حساب، كيكون في 10 درهم، كاين اللي كيحسب 10 درهم، كاين اللي كيحسب 5 درهم شويه. انا نسيت صراحه، كنت ما صورتكم حتى هو، كنت نسيت الماكله، ولكن صراحة الحوت عندهم بنين بنين بنين. وانا باش نديرو سميتو ال goûter، خدينا من عندهم الشفنج، واحد الشفنج كبير صراحة كتشوفوا نقي وزوين، بالنسبة للناس اللي كياخذوا اللي عز عليهم الشفنج. دير الليلة لا لا تشتب عليها، هيا جات القلاوية الشوي، لا لا نبخروا ليها، راني مشواق وعايش وحداني، لا لا حني عليا يا مرت عيني. الناس اللي بغاو ياخذوا des souvenirs يديهم مع عائلتهم، des cadeaux، هنا اي حاجة كتكون مصنعه ديال الطين، bon des souvenirs وصافي للدار، كتلقى شي حاجة اللي زوينة. كان واحد الضامه كانت بانت لينا، كنت كنلعب فيها ال partie ديالنا هنايا. ما داكشي الصراحة زوين، ال vibe زوين بزاف، خصوصا في ديك القاعة ال vibe زوين زوين. صباح الخير عليكم. النهار الثاني ديالنا، زعما كنمشيو ندير فيه واحد l'activité صراحة اللي كتعجبني بزاف وزوينه زوينة بزاف. نفطر خفيف ظريف صافي. انا كنا باش نشوف شي حاجة، كنكون في الطريق، كنكون في مدينة صراحة زوينة كتعجبني بزاف. انا كنصبح كنا غادي نبداو اول حاجة كنا غادي نمشيو ناخدو واحد المشاشه. هنا كتلقاو المتحف ديال الناس. You don't feel much like riding. You just wait the tree was الدريس هذا بحال الدريس كاين صويره اللي décrit en 1928. انتم خصكم تجيو بكري، راه عنده تبارك الله واحد الصف طويل عريض. جينا تبارك الله جينا مع 12 الصف. هذا هو هادو ماشي داك اللي في السنة كيبيع هادو، وهادي ديال كوك الالوان، حيت هادو ما حلوين. راه هي راه داكشي علاش دابا راه هما دايرين الصف. ماشي راه ماشي حلوة، ولكن تقدر حلوة الله كتقدر. نوريكم على اي حاجة صراحة البيتزا عندهم زوينين مقارنة بالناس هما اللي هي حلوة عادية. زوينة. على مونجاك. وانا بالنسبة لك انستغرام بزاف كتصور بحالي انايا، داك ال vibe ديالهم زوين. تلقى انا جميع وتتصور الدول العالم كامل، داكشي صراحة ال vibe زوين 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 بزاف. يعني هو بالنسبة ليه كيكون عندهم فطور والجلسه فيها زوينة بزاف. وانا اصلا déjà كنت صورت فيها، نقدر نمشي نتصور هنا في انستغرام، تقدروا تشوفوها في انستغرام. ولكن صراحة راه زوينة بزاف، وحتى le service ديال الناس اللي فيها زوين. هذا ماشي اشهار حتى شي حاجة، انا كندير لكم شي حاجة كتكون كتعجبني بزاف. وانا déjà كنت شفتها طلعت في التيك توك وكنت كنمشي ليها. انا وزوين عندهم واحد الحلوة ديال pâte d'amande كانت عندهم بنينه وبنينه بنينه بنينه بزاف. و حتى البيتزا ديالهم هنايا تلقى داكشي باقي سخون. انا مشيت بكري بقيت مشيت بقيت ال pause زعما بقيت الغدا مع 12، كتلقى باقي هاد les chaussons اللي باقي محطوط. هنا كنوريكم زعما البلاصة بان راه très instagrammable، فيها فين جا كتبيع، فين كتجلس ملي كتكون كتشري الحلوة، وكاين la terrasse عاوتاني برا راه زوينة بزاف. كنقول ما نقولش ان تصايبات وقت من 1928 صراحة باقي نعمل qualité اللي كانت عندهم. انا يلاه مشيت كيجي عندهم زعما، وزعما الناس اللي كيقولوا اللي كيمشي هنايا. رجعنا للوطيل، هنا كنمشي على الطرف نبدل حوايجي ونوريكم زعما بدنا la chambre. الصراحة زوينة بزاف ونقيه، وراه في وسط المدينة. راه الا طلعتو لل troisième étage كتطلع على البحر، قريبه للبحر بزاف. حتى le prix راه très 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 convenable زعما. الا كنتو باغي دوزو واحد les 2 jours وصافي وتمشي بحالاتكم. انا باقا كندير لكم ال tour ديال tour home tour hôtel كنوريها لكم. انا صافي كنمشي نحيد الدخل صافي، حيت راسي ضرني بهم صافي. وكنت غادي نمشي نبدل حوايجي باش ندير معكم واحد l'activité اللي الصراحة كتعجبني بزاف. واحد الكريسي هنايا باش نجلسو فيه وطويبله. انا خرجت كنبعد شوية على البحر بحال 5 minutes بحال هكا، مابقاش نمشي على رجلي كما على الشارع. مشينا méditation صراحة ما درتش 150 درهم، كتصاور فيديو كتشوف فيديو كتشبعي. كان دري بزاف دار معايا الخاطر حسن من دوك les pages ديال انستغرام كتقول لك 250 درهم، كيقول لك 250 هكا 170. شي كتبقى تما الدراري كيتعاملوا بصافي زوين ويدير الخاطر ويصورك وكلشي صافي. هنايا كنا راجعين نتغداو وناخدو des photos هنايا. مشينا للمرسى باش نتغداو عاوتاني. ملي كتجي صغيرة ميمكنش انك تاخد شي حاجة من غير الحوت، وانت في مدينة بلاصة اصلا فيها غير الحوت تاخد شي حاجة اخرى من غير الحوت ما يمكنش. تبين profiter le maximum من شي حاجة اللي كاينه في ديك البلاصة. هنايا المرسى ديالهم كداكشي كتبقى واحد ال vibe صافي. هنايا نمشيو باش ناخد الحوت، ومورا في الليل كنا غادي نمشيو نتعشاو فواحد البلاصة اللي هي كتاخدوها بلا réservation ديال ميغا لوفتو زوينة. كلشي دابا كيعرفها، كاينه في انستغرام كلشي كيهضر عليها اللي ما كاينش صور حتى زعما. انا احسن réservation jour avant زعما باش تقدم الوقت وصافي باش ناخد البلاصة ديالي، حيت الا جيتو تبقاو معاكم شوية معطل ما كتبقاش تلقى راسك في ال deuxième étage. حتى ال deuxième étage كتبقى محطله اكثر من ال premier étage ال troisième étage. احسن من هنا المنيو ديالهم الصراحة. هنا كنمشي مع 8 حيت هما كيبداو مع 9 وانا كنمشي في rendez-vous مع 8:30.